السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم عن قوانين تأشيرات أمريكا. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا تساؤل مهم يطرح عن تأشيرات الولايات المتحدة الأمريكية، سواء تأشيرات للهجرة أو لغير الهجرة. أكيد التساؤل المطروح: هل هناك من انفتاح وصرامة على جميع تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ نؤكد ونجيب بالواضح وبصريح العبارة بأن هناك انفتاح وصرامة على جميع تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، كيفما كانت هذه التأشيرة، سواء التأشيرة التي تخول لكم الإقامة الدائمة بأمريكا جرين كارد، وكذلك التأشيرات التي لا تخول لكم الإقامة الدائمة. وأكيد التأشيرات لغير الهجرة هي مختلفة، كالسياحة والدراسة وزيارة علاج إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. والتأشيرات التي تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة كلم شمل عائلي، قرعة أمريكية، تأشيرات استثمار، كذلك هناك بعض التأشيرات الأخرى. إذن كل هذه التأشيرات يشتغل عليها أكيد بصرامة وانفتاح، هذا للتأكيد. إذن ماذا نقصد بالصرامة والانفتاح على كل تأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ نؤكد كل تأشيرة لازم أن يقدم عليها المعني بها بضوابط، أي يعرف ما له وما عليه وما هو المطلوب منه قبل أن يقدم على أي تأشيرة. وأكيد يجب أن يعلم عندما سوف يصل إلى نقطة الفصل والحسم سيجد انفتاحا وفي نفس الوقت صرامة عند ما يدخل إلى السفارة أو القنصلية الأمريكية. أكيد هناك قنصل أو ضابط الهجرة سوف يسألك عن التأشيرة التي أنت مقدم عليها، وأكيد كل من هو تتوفر فيه المؤهلات والشروط المطلوبة على أي تأشيرة كيفما كان نوعها، أكيد سيجد بأن الأمور هي منفتحة والأمور هي بخير، وسيتحصل على الفيزا. أكيد هناك صرامة في طرح الأسئلة عليكم، ولكن نؤكد كل من هو مقدم على التأشيرة التي سيدخل بها إلى أمريكا وهو متيقن ومتأكد بأنه تتوفر فيه جميع الشروط المطلوبة، سيجد بأن الأمور هي تمر مرور الكرام. الوقت الزمني لإجراءات المقابلة تمر منفتحة، وهذا عائد للشخص المعني بالتأشيرة التي قدم عليها، عائد كذلك للصرامة الاستباقية التي اشتغل عليها الشخص المعني بالتأشيرة التي قدم عليها. أكيد هذا سوف يخدم مستقبل حصوله على تأشيرة دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بدون عرقلة بدون مشكل. لهذا لازم أننا قبل أن نقدم على أي نوع من تأشيرات دخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية لازم أن نستبق كل ما هو مطلوب منا لكي لا نقع في مشكل الضغط عليكم يوم إجراءات المقابلة، لأن أكيد إجراءات المقابلة تمر في وقت وجيز، وهناك من ممكن أنه وقت وجيز قد يمر عليه كأنما هو وقت طويل لساعات. أكيد كل تأشيرة إجراءاتها تمر في وقت محدد حسب الشخص الذي هو مقدم على التأشيرة، هل هي تأشيرة للهجرة أم لغير الهجرة، هل هو مقدم لوحده أم منفرد مثلا، أو أنه مقدم متزوج أو متزوج ومعه يعني أبناء، هذا للتأكيد، لأنه
الوقت الذي تستغرقه إجراءات المقابلة بالسفارة الأمريكية يختلف من شخص لآخر على حسب وضعه الاجتماعي، وكذلك نوع التأشيرة التي هو مقدم عليها. وأكيد سبق لنا أن وضحنا أكيد أوقات إجراءات مقابلات التأشيرات المختلفة. كل تأشيرة أكيد تأخذ وقت محدد على حسب الظروف التي تمر داخل السفارة الأمريكية أمام ضابط الهجرة أو القنصل. إذا نؤكد كل من هو قدم على التأشيرة بنظام كيفما كانت هذه التأشيرة يعلم علم اليقين بأنه الانفتاح هو أكيد متوفر، الصرامة كذلك سنجدها متوفرة. ورغم هذا الحصول على التأشيرة هو 100%، بحكم أن المعني بالتقديم على أيها نوع من تأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة سبق له أن اشتغل عليها بنظام وكذلك بصرامة وبثبات. إذا بالنسبة للذين هم معنيون بتأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، كلما قدمتم على التأشيرات بنظام وتتوفر فيكم الشروط المكتملة فاعلموا بأن كل شيء سيمر مرور الكرام، رغم أننا سوف نجد صرامة يوم المقابلة. فهذا لن يشكل عليكم مشكلا بتاتا يوم المقابلة. بل ممكن أنه قد تشكل عليه يعني الصرامة يوم المقابلة من طرف القنصل أو ضابط الهجرة. هنا نؤكد على الأشخاص الذين قدموا بدون الانتباه والالتفات إلى كيفية التقديم على هكذا تأشيرات، سواء تأشيرات للهجرة أو لغير الهجرة. هؤلاء ممكن أنهم سيجدوا مشكلا يوم المقابلة، بحكم أنهم أصلا قدموا وهم غير صارمون وهم غير منفتحون على التأشيرة التي يقدم عليها، لأنه تأشيرة الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية ليس من هب ودب ممكن أن يقدم على أيها نوع من تأشيرات الدخول إلى أمريكا، لأنه الصرامة يوم المقابلة أمام ضابط الهجرة أو القنصل هو وارد أكيد. وفي حالة وجد القنصل أو ضابط الهجرة الشخص المعني بالتأشيرة أكيد لا تتوفر فيه الشروط المكتملة والمؤهلات المكتملة للتقديم على هذه الأنواع من التأشيرات، أكيد سيجد الصرامة يعني هي مباشرة أمامه، وممكن له أنه لا يتحصل على التأشيرة. هذا للتأكيد، رغم أنه هناك انفتاح هو متوفر، ولكن الصرامة أكيد هي متوفرة يوم المقابلة. ولازم على هذا الشخص أن يضع في الحسبان بأنه من الصعب أن يحصل على التأشيرة في حالة أنه لم يستبق الأحداث قبل وقوعها. وهناك يعني البعض من الأشخاص الذين يشتغلون على تقديم تأشيرات دخول إلى أمريكا يقدمون عليها بدون أي فكرة وبدون أي علم بالتأشيرة، لأنه سبق الذكر ليس من هب ودب ممكن أنه يقدم على أيها تأشيرة للدخول إلى أمريكا، بل لازم أننا نستبق الأحداث، ولازم أن نعرف ما هو المطلوب منا لكي لا نجد عرقلة أو مشكل يوم الموعد والمقابلة بالسفارة أو القنصلية الأمريكية، لأنه الصرامة هي متوفرة وضروري. لازم أن نضع ألف حساب وحساب. هناك أسئلة ستطرح عليكم، لازم على الملف نجده مكتمل، لازم توفر كل الشروط يعني والمؤهلات مكتملة فيكم إذا أردتم الأمور أنها تمر مرور الكرام بدون عرقلة بدون مشكل. اعلموا بأن الولايات المتحدة الأمريكية أو قانون الهجرة الأمريكية وكذلك قانون الذي يشتغل عليه داخل السفارات والقنصليات الأمريكية هو فيه تشديد على كل من هو مقدم على اختلاف التأشيرات. هناك تشديد، هناك أسئلة مهمة
تطرح ولازم الإجابة عليها أكيد على الفور وكذلك بدون كذب، وكذلك يلزمكم الصدق في كل شيء. هذه الأشياء أكيد هي تدخل في قانون أنواع تأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ممكن أننا نجد بعض يعني البلدان قد تتساهل سفاراتها أو القنصليات الممثلة لها لأجل منح يعني التأشيرات لأشخاص للدخول إلى البلد، ولكن هذا غير متوفر لدى السفارات والقنصليات الممثلة وزارة الخارجية الأمريكية. هذا للتأكيد. لهذا ننصح بعدم الاستهانة بالتقديم على أيها نوع من أنواع تأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ولو أنك أو أنك ستقدمون على فيزا سياحة، لازم أن تقدموا عليها وأنتم تتوفر فيكم الشروط المكتملة. هذا للتأكيد. كل أنواع تأشيرة الدخول إلى أمريكا ضروري أن نجد الصرامة هي متوفرة، والانفتاح كذلك هو متوفر، ولكن قد يخدم أشخاص ولا يخدم أشخاص آخرين. هذا للتأكيد. وضروري لازم أننا نشتغل على أنفسنا، وقبل أن نقدم على أيها نوع من تأشيرة الدخول إلى أمريكا ندرس كل ما هو مطلوب منا لكي نقدم عليها ونحن مرتاحون من ذاك الجانب، ولكي نتحصل عليها ونحن كذلك مرتاحون، وندخل إلى الولايات المتحدة ونحن مرتاحون من ذاك الجانب. هذا للنصيحة. التساؤل يطرح: هل ممكن أننا ترفض لنا التأشيرة يعني ولو أننا يعني متوفرون على جميع المؤهلات والشروط؟ نؤكد الأشخاص الذين هم تتوفر فيهم الشروط والمؤهلات مكتملة والملف مكتمل، اعلموا علم اليقين بأنه قانون الهجرة الأمريكي أو قانون السفارات والقنصليات الأمريكية لا يظلم أحدا. في حالة وجد القنصل أو ضابط الهجرة الشخص المعني بالتأشيرة يعني مكتمل في كل شيء، أكيد يمنحوه التأشيرة. هذا للتأكيد 100%. أما الأشخاص الذين هم ليس لديهم المبالاة وكذلك ليس لديهم اهتمام أكيد قبل التقديم على التأشيرة التي يريدون الدخول بها إلى أمريكا، هؤلاء سنجد الملف غير مكتمل، الشروط كذلك والمؤهلات سوف نجدها منعدمة إلى غير ذلك. هؤلاء يوم المقابلة أكيد ترفض لهم التأشيرة 100%، لأن هناك كما سبق الذكر وعنوان يعني هذا الفيديو أو البرنامج هو: هل هناك من انفتاح وصرامة في نفس الوقت على أنواع تأشيرات الدخول إلى الولايات المتحدة؟ أكيد وضحنا بأن هناك انفتاح وصرامة على كل تأشيرات الدخول إلى أمريكا، سواء التأشيرات التي تخول لكم يعني الإقامة الدائمة بأمريكا جرين كارد، وكذلك التأشيرات التي لا تخول لكم الإقامة الدائمة بأمريكا كسياحة إلى غير ذلك. وهذا للتأكيد. وننصح قبل التقديم على أيها تأشيرة للدخول إلى أمريكا سواء للهجرة أو لغير الهجرة، أكيد اشتغلوا عليها بصرامة، اشتغلوا عليها بنظام لكي لا تنصدموا بالواقع يوم الموعد والمقابلة أمام ضابط الهجرة أو القنصل. هذا للتأكيد. متمنيا للجميع التوفيق، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وإن شاء الله ستجد الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.